هربوا يهربوا. روحي يا وهران روحي. راحت الغابة صايكة. عندك منا عندك. عم حينك اهرب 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 بالك. والله عندك فوقك. اهرب اهرب. يا والله لا شيء منه. هاي جاية هربوا هرب. امين اهرب اهرب امين. جماعة partagez maximum partagez. pompiers مازال ما لحقوش، راهم قليلة هنايا، راهم غير كامي وحدة تاع pompiers، يعطي pompiers يجوا من الولاية parce que c'est bon طريق تبلعت والناس راهي حاصلة، مابقاوش كيديروا يفوتوا. Partagez maximum. هادي la forêt تاع مداغ، la forêt تاع مداغ شعلت النار بلعت الطريق les deux côtés. الشارع عند المقبرة الشهداء اللي يعرف الطريق. يا الله تكون سلامات، الطريق راهي مبلعة، الناس راهي حاصلة ما قادوش يديروا يفوتوا. كاينين اللي راهم حاصلين واه. قال لك بومبات الامير عبد القادر ما مناش. جماعة partagez maximum الله يخليكم باش السلطات يجوا، باش les pompiers يجوا من كاع السير الاخرين تاعهم باش يجوا يعاونوهم هنا، parce que راهم وحدهم راهم يعيطوا ما كان والو. Parce que الغابة كاع راحت، نصها كاع راح. علاه طردقوا وحدين قبيلة؟ مينات؟ ماشي مينات. ها. بومبات اوه صح. تاع الشارع تاع واه. المدفع ماشي تاع قاعدين تاع التراب من بكري. تاع الطيارة. واه. هاي هذيك طايحة في التراب. واه. علاه كي لقات حاجة طرية ما طرقتش. صاي فهمتك. طرقوا. طردقوا دروك واه واعرة. انا هاي خزن ثلاثة داخل. ها والله تاع الطيارة. ترقم دعوي. كاين داخل. دولة سامحة فيك 40 عام. عيطوا لهم كلموا قبيلة انا عيطوا كنت قدامهم كان يعيط فيا شوف ما كان والو. ما يقدوش راهم خمسة تاع les pompiers. كاينه طريق. بصح راهم غير les pompiers تاع بوتليلي يتحمبوا شكون اللي يجي. راني نهضر في ال live قلت لهم يبارطاجوا parce que عندي parce que في la ندير في la page ما كان والو. على سكن في لا كابلون. سكن كابلون. مش عارفني. مانيش عارف. اسكن في كابلون. ها؟ اسكن في كابلون. ولد من انت؟ مقبل. مش عارف والله ماني عارف. ماكش قاعد. انا تعرفني؟ واه انا عارفك. ريح مع بلال بزاف انا. اللي والله ماني قاضبك. حيناك. سالم ما مشي طفوق. الله يجيب الخير. ما ينجموش خمس بني ادم يطفوا هادي. شي يطفي؟ هنا camion camion تروح. شي يطفي؟